السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. قطعة الصاجة دي يا جماعة هي اللي هيدور عليها الكلام إن شاء الله في الفيديو بتاعنا النهاردة. قطعة الجبس ديت حد من زمايلنا في الصنعة يعني جابها لي وعايز يقص قطعة صاج بنفس الرسم بتاع قطعة البانو ديت، عشان هيلف عليها أو هيلف منها دورانات بأقطار معينة يعني. فطبعا انا اول حاجه بقص قطعه الجبس ان شاء الله، وهبدا اطبع نفس الشكل بتاعها. الفيديو ده يا جماعه فيديو تخصصي شويه، يعني الناس اللي ما بتشتغلش في المهنه بتاعتنا مش هتستفيد منه. هيبقى صعب عليها انها تفهم احنا بنعمل ايه، فمن الافضل يعني انهم ما يضيعوش وقتهم، وممكن يعملوا لنا اعجاب على السريع كده وربنا يبارك فيهم يا رب ان شاء الله. طبعا انا يا جماعه طبعت الرسم ده من قطعه البانو زي ما انتم شفتوا، وبعدين بدات ااكد تاني على التفاصيل بس من غير ما اغير التفاصيل، يعني من غير ما اغير اي حاجه، لان قطعه الصاج اللي احنا هنعملها ان شاء الله هتجمع مع البانو الموجود بالشكل الحقيقي ده فعلا. ده الرسم يا جماعه المفترض، وهنا الفكره اللي احنا بنتكلم عنها، ان البانوهات بتمشي بالوضع ده، يعني الجزء ده بيبقى هو اللي على البنك الجزء اللي تحت. لكن الفيديو ده معمول مخصوص يا جماعة لأن القطعة ديت من المفترض إنها تمشي واقفة، يعني تمشي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، يعني الجزء ده هو اللي هيبقى على البنك الجزء اللي تحت. هنقص الصاجة أو هنقص الورقة عشان الفكرة توضح بشكل أكبر. شايفين يا جماعة القطعة صغيرة ازاي، يعني يا دوب تحت كده سنتي ونص يمكن، فصعبة جدا هتتلف بصعوبة. ودي قطعة الورقة اللي المفترض إن قطعة الصاج هتبقى بنفس الشكل بتاعها. هنبدأ نقص قطعة الصاج إن شاء الله عشان برضو نشوف الفكرة هتكمل معانا إزاي، وفي نفس الوقت هناخد بعض المعلومات البسيطة اللي ممكن تنفع الناس. يمكن في حد أكتر من مرة سألني عنها، زي مثلا الصاج اللي احنا بنشتغل بيه ده. الصاج اللي احنا بنشتغل بيه يا جماعة ده اسمه صاج 8/10، يعني أقل من ملي بجزئين يعني. تمام. في طبعا ممكن نص ملي ينفع بالذات في الحاجات الصغيرة زي كده، لكن ما انصحش بيه لما بتكون قطعة الصاج أو قطعة الشكل اللي هتعمل بيه كبيرة، فمن الأفضل إنه يكون المقاس 8/10. وزي ما شفتوا كده بتقطع قطعة الصاج بحكمة، وممكن تعوجها أو تتنيها بالشكل اللي يريحك عشان تعمل التفاصيل اللي انت شايفها، وبعدين بترجع تدق عليها مرة تانية وتعدلها. زي ما انتم شايفين القص باين اهو، ولكن بنحتاج طبعا ان احنا ننعم القص اللي احنا قصيناه ده باستخدام المبارد. المبارد يا جماعة طبعا أشكال وأنواع زي ما أنت عايز، بس كل ما تكون المبارد صغيرة في شغل الجبس بتاعنا كل ما بيكون أفضل يعني. وحركة المبرد زي ما انتم شايفين ما تنفعش بالشكل ده، ما تنفعش رايح جاي كده زي المنشار. حركة المبرد السليمة زي ما انتم شايفين في اتجاه واحد، في اتجاه يعني الذهاب بلا عودة. تمام. وكل ما هتبرد الصاجة بشكل كويس كل ما هتاخد شغل من الصاجة أحسن. يعني لو اهتميت ببرد الصاجة ونظافتها ده هتحس بيه جدا وانت بتمشي الكاستير ده او الصاجة ديت جبس. تمام. بتطلع معاك الشغل انعم وافضل وبلا عيوب، يعني ممكن تتعب شوية في البرد والنظافة هتلاقي نفسك بترتاح بعد كده وانت بتاخد شكل كويس. دي قطعة الصاج يا جماعة بعد ما بردناها، وبيفضل معانا حاجة بسيطة كده إن إحنا نصنفر مكان المبرد. يعني حتى العلامات اللي ممكن المبرد يكون سايبها على الصاجة من المفترض إن إحنا منخليهاش، يعني برضو بقطعة صنفرة نبدأ نصنفرها وننعمها تماما. وبعد كده يا جماعة هنجرب قطعة الصاج بعد ما قصيناها على قطعة البانو الجبس. من الأفضل يا جماعة دايما إن إحنا لما نعمل قطعة صاج جديدة يبقى كل الشغل اللي هنعمله منها، يعني ما نشتغلش مثلا الدورانات من قطعة الصاج الجديدة ونشتغل العدل من البانو القديم اللي معانا. ممكن نعمل قطعة عدلة من نفس الصاجة عشان نضمن سلامة اللحام.
هنا يا جماعة والفكرة كلها بتاعت الفيديو إن إحنا هنعمل الصاجة ديت بأكتر من طريقة. يعني عم محمد اللي طلب مني قطعة الصاجة ديت، لما أنا عرضت عليه الفكرة بإن أعمل له الصاجة بالطريقة اللي هعملها ديت، قال لي لا أنا مش هقدر أعمل كده، أنا عايز حاجة على السريع كده أمشي بيها الحال. لكن الشكل اللي أنا بعمله التاني ده يا جماعة، ده الأفضل لما يكون عندك قطعة صاج بانو يعني صغيرة بالحجم ده، وكمان ممكن تكون أصغر من كده. إن إحنا بنطلع قطعة الصاجة بتاعتنا أو قطعة الجبس بتاعتنا بالبدن اللي معاها. وعلشان تفهموني أكتر يا جماعة، المفترض إن إحنا نقص الورقة ديت عشان تشوفوا الفكرة. لو حبينا نقصها صاج هنقصها إزاي. دي بتبقى طريقة أفضل لما أنت تكون هتعمل قالب على البانو اللي أنت هتمشي منه القطعة. يعني لو أنت هتمشي قطعة واحدة وهتعمل عليها قالب من الفايبر، فدي أفضل طريقة تعملها لما يكون عندك البانوهات صغيرة بالحجم ده. طبعا أنا دلوقتي بقصها يا جماعة عشان تفهموني أكتر وتفهموا الصاجة هيبقى شكلها عامل إزاي. قطعة الصاج اللي هتتقص يا جماعة أو الكاستير هتبقى بالشكل ده بالظبط. البانو طالع بالبدن اللي معاه او بالبدن اللي هيبقى في ظهره. طبعا البدن ده مش هيبقى له اي دور غير انه ينفعنا واحنا بنعمل الجانب اللي هو الجزء ده. يعني ده البانو نفسه اللي احنا هنشتغل عليه، والجزئين دول احنا بنسميهم يعني حامل للجانب اللي هيتعمل على البانو ده. تمام. دي طريقة، وكمان في طريقة تالتة هنشوف ازاي بتتعمل. برضو هنرسم شكل البانو اللي احنا محتاجينه، وبعدين زي ما انتم شايفين هناخد خط اسفل البانو يعني مع الجانب العرضي، وخط مع الجانب الطولي بتاعه. الطريقة دي يا جماعة احنا بالفعل مشينا بيها قبل كده بانوهات جبس، وممكن تشوفوا الطريقة يعني او تشوفوا عملنا بيها البانوهات ازاي في البطاقة اللي هتظهر اعلى الفيديو دلوقتي. يا ريت تشوفوها لان دي برضو هتوضح لكم الفكرة بشكل اكبر. لكن الصاجة احنا بنقصها بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طبعا ممكن اللي يعني مش فاهمنا او ممكن اللي مش محترف قوي هيبقى مش فاهم الفكرة يعني. لكن الصاجة بتتقص بالشكل ده، والمركز بيركب في الناحية ديت او من الناحية العكس يعني. تمام. وبيبقى فيه بدن احنا عملناه بقطر معين يتناسب مع ظهر الصاجة، اللي هو في طول القلم ده او في مكان القلم بنكونوا عاملين بدن احنا لفينه بمركز معين يساوي المركز بتاع ظهر البانو. اتمنى تكون المعلومات اللي قدمناها يعني على بساطتها تكون مفيدة للناس ان شاء الله. وما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.